برا رح كون مجرد مرة مع مصاري وعم تعمل business، بس ما رح فيها تهز عرش بلد بكامله. خبرية مكشوفة يا بنت. ليش سكتي؟ خليك بنظرهم كبير، هالمرة بنص قلبه بتجي رصاصة. لكن ما تجننيني. أنا لعنة. ارسي على سكوتك اللي وصلنا لهون.